هكذا ندير لكم numéro تاع la livraison. Voilà هم épinglés. Épinglés تربح. خاوتنا يطلعوا ال live. OK خير. La verte فيها la taille M حبيبي باش تكون على بالك، سما راح نبعث لك la taille M في ال vert و sweat كيما راك حاب ياخذ la taille نبعث لخويا، ماك حتى problème. كيف صباح الخير عليكم. ابو العيال، ابو العيال ما قوليش يكون اخو العيال. ابو العيال، اخو العيال غلط. واش يا اخو العيال كي راك؟ Dédicace ديك الطرف درنا له dédicace تيكاس خو. كاش غنديرو عليك تيفو صاحبي. Équipe بارطاجيونا ال live خاو كاش جديد في البرومو. كاين كيف خونا كاع ما نديروش promotion، عندنا les sweats راهم promotion، مازالهم livraison، مازالهم promotion. خاوتنا تاع la livraison زوج 450. بارطاجيونا ال live خويا فناني سيف الدين، الله يبارك فيك حبيبي. واش راكم يا خو؟ ديروا لباس لباس صاحبي ولا نولو واش قعدونا في ال champion. L'équipe راح نوري لكم اليوم حبيبي بان ما سول عليه تاعش. هاو يسلم عليك وسيم خويا الغالي وسيم. وسيم هاو لك البادمان يا ربي يحفظك. هذا good man، فهمت علاش عيطنا له حنا بادمان. Les TN مازال promotion خلاص حبيبي، هذوك لازم لك شو ارسل دريم او حلم على الارقام التالية باش ان شاء الله يكونوا كاينين. حنا ما صحت لنا شي ما قالوا. سلسلة هكذا نبانو ناس ملاح. سيدي علي وصلنا لنا بانا ربي خويا احمد بالبركة وبصحتك حبيبي، بصحتك خويا احمد. عملي خاوتنا les clients تاع صح l'équipe شحال راهم 120. دوك نوري لكم les tailles في sweat champion واش قادونا واش ما قادوناش. سما اللي خصو يعيط لنا direct، انا داير numéro téléphone épinglé. تحية لك خويا سيدي علي احمد العزيز الغالي. Bon نبداو لكم واش كاين في la taille S. ثم نبداو toujours. انا هو l'équipe، انا هو سيدي علي وهذا بادمان، كاين بزاف ما نفرقوش بيناتنا على بالك. عيطوا لي كاع سيدي علي وانا هذا اللي كان بادمان. سهلة مهله، شوف اللي يدير نواظر بادمان، اللي ما يديرش نواظر سيدي علي normal. انا هو سيدي علي. خويا محمد السلام عليكم خوتي، ربي يحفظك خويا. ان شاء الله خويا احمد مرحبا بك في اي وقت. انا جبنا السلعة تاع ال S نوريكم كاع شنو يا كيف لي لبس ال S وليد حمودي. صبنك اسف احمد يا l'équipe حنوريكم كاع واش قادونا la taille S. ها شكون؟ ذاك النهار وليد حمودي، ذاك النهار عيطنا واحد ال client قالنا وليد حمودي شحال يلبس في تريكو. البارح شريت عليكم اديداس ليسي و sweat champion بليده جماعة ربي يبارك. شوف ناس بليده كاع ناس. قول لي شكون اللي راهو معانا. شكون يا تخلعني؟ اخو العيال. قول والله لا يا ما فهمت وين رايح. ولا طاقة اخو العيال يا اخو. عاود عاد عاود له وحده spéciale، عاود له وحده L'équipe اخو العيال. قلبوا لك l'étendard اخو العيال. لازم ندير واحد وشنو باش يبان في ال live هنايا بلي مكتوب normal. لا لا لبسك لا ديرو بالمقلوب وحنا قلبوا لك حنا كي نولوا يجي سوا يفهموا غير هو. نخليو الفورفاش. L'équipe راح نوري لكم واش عندنا في la taille S في sweat champion. هاي première couleur. ما قالوش كاع les tailles، ما قعدوناش كاع les tailles. سما واش راح نوري لكم هما اللي قعدوا. Simili cuir شحال السعر؟ Simili cuir 750. 750. 750 فيها ال marron، فيها فيها 3 XL، فيها 3 XL وال M وال M تجارة وال M ماشي ال M. انت ربي عندكم les hommes، ربي يحفظك خويا. سلام لي زين ماش 84 45 و 46. عندي هذه 45 حبيبي، عندي هذه حبه تلبس وحدك. هذه في النفتحه خلصت لنا نفتحها تباعت، مازالها نفتحها. هاليك هذه في 45. هذا واش عندي في 95 pointure 45. 46 عندي في l'Air Max، عندي l'Air Max شابه. ولا تحب نزيد نوريك l'Air Max نوريك، ما كاش problème كاع. هاليك صح première couleur واش عندنا في ال champion. لكن نكملو مع ال champion بعد نكزو les étapes الاخرى. L'équipe هذا راهو prix تاعو 300000 زوج 450. شوف تدي واحد تزيد 150 تدي deuxième. ها والله يا كسروا له، كسرت له كاع. فرغت فرغت تيان ما كاش على 100. Oui نخدمو اخي، نخسر عليك. L'équipe واش عندنا في les tailles S؟ راح نقول لكم كاع واش كاين اليوم. Bon première couleur هادي، سما اللي عجبو موديل يبعث لنا direct. اللي يلبس S كيما انا نلبس S، انا S يجيني. هادي première couleur صح. عندنا في ال gris هذا ال motif ثاني، هاوليك بزاف شابه ثاني la couleur دي gris. يجي لهنا grosse champion تاعها بالروج، هاليك مكتوبة champion champion champion، بزاف شابه ثاني. دي لهم برومو يا خلاص. قال لك اليوم promotion مازال متواصلة، قال لك اخينا promotion زوج 450 l'équipe، زوج 450. كان زوج 500 الف، دوكا راهو زوج 450. Commandez واش راك تسنى؟ صح. عندنا في ال champion هذا ثاني في ال militaire، هاوليك هذا ال motif تاعو يجي champion، هاوليك هادي troisième motif. عندنا في هذا في ال bleu nuit. شوف شحال نبعثها لك للبيرو، هاوليك شحال ندير 55000 ونقدر نديرها لك. هاوليك هذا في ال bleu nuit l'équipe، هذا ماشي noir، هذا bleu nuit. هذا عندنا حبه منه، هذا عندنا حبه منه في la taille S. عندنا في الموف هذا ثاني، هاوليك هذه حبه بزاف شابه. هذا مشينا في les tailles الاخرين تاعو S قادت لنا. هاوليك راهو prix تاعو 400 450، زوج حبات 450، زوج حبات 450. هادو les tailles S. هذا وريناه ال motif هذا l'équipe، هادو قعدوا لنا زوج حبات la taille S. صح هاولي زوج حبات قعدونا في la taille S. هادي اللي تجي مكتوبة champion، هذا كاع خلصنا ال motif اللي يجي هكذا مكتوب champion. خويا سليمان اني دوكا اونلاين غير نكمل live هاني répondi واش كاين. اي نبعثوا له وحده bien sûr. هاوليك هذا champion. تما هادو واش عندنا في la taille S. هكذا كملنا خاوتنا مع les tailles اللي كيما انا. دوك نكزو les tailles تاع وليد حمودي بدمان. او هاي بدو هاي ليك دوك نبعث لك واحدة اخرى ونومباليها لك. شوف اسمح لي لك كسروها هاد المرة يا خويا، خلاص سمحنا بزاف يا L'équipe. تما هكذا راح نقول لكم واش عندنا في la taille M. السلام عليكم. Bon في ال motif الاولاني هذا في ال champion، هذه la taille M. هاي والله الحمد لله ربي. هذه la taille M. نعم هذه اللي يلبس كيما بدرو ولا يجيه، تما اللي يلبس la taille M يجيه سوا سوا. هذا في ال motif الاولاني اللي يجي هكذا، راهم prix تاعو زوج 450، prix تاعو زوج 450. تما شوف ازرب commandez كيما راك دير capture بعث لي ولا عيط لي عليه في التليفون دوك. ياك عندنا في ال gris deuxième motif تاعو هاوليك تجي champion هكذا. مرحبا بك. تما هادو اللي راني نقول لكم فيهم هما اللي قعدوا وراهم promotion ثاني اليوم. تما اللي ما لحقش عليهم البارح يلحق عليهم اليوم. ودوك نقول لكم اليوم كاع واش عندنا، واش قعدونا les tailles و les couleurs. هذا ثاني M. مالك M. سيدي رميناهم هذوك الكارطه هذاك البارح. واش من كارط؟ هذيك اللي ضلال؟ هاوليك juste من الدخلة تاع في ال virage، في ال virage sud. L'équipe عندنا في هذا الموف هذا تاني، هذا يجي موف تاعو بزاف شباب l'équipe. دير فيه شو ال coton تاعو لهنا sweat champion بزاف شباب l'équipe. هذا راهو ب prix زوج حبات 450، زوج حبات 450 دير l'affaire يا مور. هاو عندنا في ال vert تاعو هاوليك، هذا ال vert تاعو هاوليك. الو السلام ورحمة الله خويا، مرحبا بك، ربي يحفظك. Original يا اخينا انا معك. واش من les Adidas منهم؟ تريان خلاص و les Air Max ثاني مازال ما فيهمش بصح السمانه ولا كاينه برومو. لا خلاص هذيك مليون يا حبيبي، هذه كي نلحق عليها انا ربي علي ب 1100. ربي حالك. L'équipe السلام عليكم، واش راكم؟ Ça va شويه؟ لاباس؟ خويا، خذ راحتك، صح. راكم بخير؟ صح. صبر خوتي، انا بنواضر، شوف يبانوا زروقه، ما نشوف والو، ما نشوف والو. واش راكم طيبون؟ احكيوا لنا خوتي، احكيوا لنا واش رايكم. السلعة نجيب لكم غير قلب الحبة خوتي، بسم الله. هذا هاوليك في la taille M l'équipe، نكملوا لكم في ال vingt 160 العزاز. هذا في ال M واش قعدونا تاني، سماني نوريكم كاع واش كاين في ال M، ومن بعد غير نكمل لكم les sweats Champion اللي خصو اي عفسه نزيد نوريكم. تحته بواحد 20 متر. صح. تلقى الحطه الاولانية هاوليك هذا M. لا مزيان خويا. عندنا في ال noir تاعو ال motif هذا Champion هكذا بزاف شابه. هذا ال motif تاعو، هذا في ال noir. نشوف bleu nuit اللي وريناه الاولانيه. هذا راهم زوج حبات ب 450. هذا خويا شوف تجي في اليد تاعو هالي Champion، تعرفوا خدمنا معاكم plusieurs fois. كما هادو les tailles اللي نورو فيهم هما اللي قعدونا في la taille M. هاملي هادي motif يجي militaire وتجي لهنا مكتوبة Champion. هذا في ال gris تاعو. XL كاين، نعم، دوك نولي كاع واش كاين les tailles في ال S M L و XL ثاني. وغادي نكمل لكم les tailles M. نروح نشوف لكم هذا في ال bleu nuit تاعو، هاوليك هذا ال bleu nuit la taille M. سما نوري لكم كاع واش كاين في la taille M. هاوليك اللي عجبو اي موديل يدير capture عليه يبعث ديالو. ربي يعاونك، ربي يحفظك خويا العزيز، خويا الغالي. ثاني عندنا في ال motif هذا، سما واش راكم شايفين اليوم كاع هذوك les tailles M واش قادونا في sweat Champion اللي راهم promotion. هادو كاع راهم promotion، زوج حبات 450، حبة 300,000، نبيعو بالزوج هكذا باش تكون على بال خاوتنا كاع، تما نبيعو بالزوج. نخدمو بالزوج حبات. علينا لي هذا واحد محاش. تسمى هادو في ال L. دوك راح نوريكم les tailles L، تسمى اللي ورينا S M، دوك نطلعو درجة في ال L. ولا كسروها هذه خلاص يعني. سكوتي زيد له وحده. قالوا سيدي انت ماشي زيد له وحده من عندي. كليكي. هذا في la taille L، تسمى خاوتنا اللي لبسوا ال L مرحبا بكم. هذا تاع السيد. هادو في ال L. هذا جميل كاع خو. هاليك l'équipe. هادي la taille L. هادو les tailles L واش كاين؟ هذا لباس. لباس زين ما فهمتش. هذا يلبس ريال، تسمى اللي يلبس S S M M L L يلبس ريال، عبسة Champion تلبس ريال. هذا عندنا في ال gris تاعو هذا ثاني، هذا في ال gris foncé، عندنا ال gris foncé وعندنا ال gris clair. هاولي خصني اديداس 44. ربي يحفظك خويا وليد، دقيقة دوك نوريها خويا، دوك نكمل sweat Champion نوريك واش كاين. هذا في la taille L، ثم les tailles L كاع نوريكم فيهم واش كاين في la taille. ها هاي جور بريس بالو. هادو في la taille L l'équipe. هذا هاوليك motif هذا عندنا كاع حبه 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 واش قعدونا في les tailles L. هاوليك هذا service livraison خويا مجيد، service livraison عندنا في les magasins ثاني مازالهم كاين disponible، بصح les couleurs les motifs والله ما على بالي. يعني نوري دوكا واش كاين les tailles، واش كاين les tailles، واش كاين les modèles، وباش يكون على بالك واش كاين. هذا la taille تاعو L، تسمى هادو اللي نولي فيهم دوكا كاع عشاق البار. هذا وليك فالي روج ديريكت خويا مولوديا، خاوتنا مولوديا مرحبا بكم. صح انا وريناكم دوكا S M L. دوك خونا اللي كان يسقسي علينا في ال L دوك نوري هذا وين جيت من فضلك ما شفتش la taille M. دوك غير يخلص ال live عاود شوف الفيديو حبيبي. دوك نوريكم واش كاين la taille XL. Bon هادي première couleur، هذا في ال bleu vert. دوك دخلت واش كاين سلام سوم. راني نوري. Bon، هذا première couleur في ال XL. هذا هاوليك راكم تعرفوها كامل. هذه la taille XL، هذه la taille XL، هاي première couleur. عندنا في ال vert تاعو هذا ال vert مش كيما الاخرين كاع. هذا عندي غير في la taille L XL. هاوليك بزاف شباب هذا تاني. هاوليك كيفاش يجي. Tissu تاعو خفيف par rapport الاخرين شوية خشان، هذا شوية خفيف. هاوليك. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام. هادو كاع les tailles. مرحبا بك. في ال XL. دوك نزيد نوريكم واش كاين في ال XL. نعم، les verts، ال vert اللي راك عندو سيدي علي. شحال la taille؟ XL سيدي علي. ال vert هذا قولوا الاولاني، هذاك اللي قلت خفيف عليه. الاولاني اللي قال لك عليه الاولاني. دوكا هو ال vert هذا. اسمه هذا هو. يا حقك شوية لوطا اسمه هذا. La taille XL. الثاني؟ زيد واش ثاني؟ انا نزيد نوريك. شوف. كاين هذا ال vert ثاني. هذا هاوليك ال vert تاعو. هذا ثاني في la taille XL. غنزيد نوريكم couleur. ثم كاين هذا كامل عندنا زوج حبات. ثم عندنا bleu vert، عندنا ال vert الاخر وعندنا ال vert boucher. هاوليك. شوف انا باش نعطيك à peu près بزاف شباب هذا. هي الحاجة الاولى. يا خو وصلوني زوج لقيتها S وحده M طلبت M. لا خويا فعلا واش قلت لنا بعثنا لك impossible نبعثو لك عاوز من راسنا. يا خو اسمح لي انا كوبيت. حبه لقيتها S. معليش خويا فاروق ولا صبتيها عفسه هكذا problème قالت في الواتساب تليفوني خويا ما كاين حتى problème. واش قال لك؟ كوبيت له ماشي بالعادي. الو ماشي بالعادي ماشي بالعادي. صح ولينا لكم S M L. واش قادر تشوف les modèles ال vert c'est bon هذا راهو جبدهولك à part. زيد واش من la couleur؟ هاي راه ماشي مشكل هذا جبدنا à part. روح زيد شوف عقلك وزيد قول. انا نوريك les couleurs واش كاين في هاي صح. وري له هذيك ال vert bleu سيدي علي. ال vert اللي commanda هو؟ الثاني كامل. الاولاني التحتاني كاع. Bleu vert. ايش يشوف؟ زيد وري لي l'autre couleur. هذا هو اللي كاين. اوبا طاحو. هاوليك. الو هذا هو اللي كاين خونا لك تعيط لنا دوكا. علاه ما تجاوبش في الواتساب؟ هاني دوكا راني داير live، نكمل live répondي في الواتساب. والله غير لاباس الحمد لله. مرحبا بك. هاليك خويا. ها خونا منا صاحبي بدا répondي في انستغرام. نعم. سما هذا هو وكاين ال vert الاخر وكاين هذا. صح قول لي الحاجة الاولى في la taille. هادو هما les tailles واش كاين في ال XL. سيدي علي L. Bien sûr واش خصك؟ لباسه نعم يلبس ريال. واش خصك في ال L؟ سيدي علي قال لك gris clair مكتوب فيه champion في ال L عندنا. L. L. واش ثاني؟ Vert. و bleu nuit في ال L. ماشي هذا سيدي علي. او تحت هذا. هذا دقيقة شوف. هذا S. لا لا واحد دقيقة يسمح لي. لا بالي هذوك S الله يعلم سيدي علي. هذاك c'est bon هذاك راهو خلاهولك ليه. لا فيها فيها هذاك S و M كما قلت. واش عندك في ال L؟ وريني واش عندك في ال L حاجة اخرى. عندي gris ما كاش bleu nuit. كاين شوف فوق كاين. دوك يوريك. كاين vert. وري له ال vert هذاك. هاوليك هاولي ال live. او شوف ال live. هاوليك خونا اللي تهضر معنا دوكا ربي يعاونك خويا. حبه ما صحيح عبد الله. حبه سيدي علي هذايا. فاش؟ في ال gris. لا لا انا حبه. لا لا حبيبي كاين غير حبه. حبه انا عمي. كاين خلاصونا انا نوري واش بقى لنا تما. فهمتني؟ ورا ورا ال vert، راه ورا ال vert. وكاين ال gris هذا. وكاين ال gris هو راح يزيد يوريك ال gris ديالو. هاوليك. Gris sorry. قال لي سوري شباب يا هو ورا لك vert و gris souris plus que على هذاك اللي ديتو نتايا اللي عجبك اللي هو ال gris clair. انا عندي شحال؟ هو يشوف. خو خذ راحتك خويا هاي. زيد تسنى مازال نزيد نوريو كروساج راحتك خويا. كاين رانا دايرين انا نوري. زوج ب 700 تحب على تبدل الكروساج خذ راحتك. لا صح. ال gris هذا خليه لك à part. كاين الموف ثاني، هذا الموف. او زاد ورا لك الموف ثاني. هاولي. عاودوا وريلو فاروق قليل خليك. لا لا شوف كيش جاي يجي شباب، تجي مكتوبة شغل، تجي فيها مكتوبة شغل champion بالاحمر والازرق. شابه شباب شباب ما لبستوش شابه. هاد ال vert وال gris صح ثاني l'information ديالك. L'équipe دوك نوري لكم واش قعدنا ثاني في ال gros sac هكذا باش يكون على بالكم كاع. اوبا هانو كاع نحو منا. رقم الهاتف هذا هو. روح شوف هكذا. باش يكون على بالكم كاع. صح OK. ولاية L'équipe راح نوري لكم دوكا واش عندنا في la taille، في les tailles تاع ال gros sac اللي قادونا اللي راهم زوج 700,000. Bon première couleur هادي هادي في ال noir كاع تجيك 70,000 ريال. هذا في ال black. 50,000 البيض. هاليك تجي لهنا gommée هذه 100 سنة ما عادش نحها. هي زوج suite. وعندنا فيها fermeture اللي يجي فيها fermeture، هذا ال black اللي يجي فيه fermeture هذه. مرحبا بك c'est bon راني مريض. تجي لهنا مقرافيه ال gros sac هاليك. بالك بثلاثة ما كان. شباب والله عليك انا ما عديت ليا هذو les tailles S مليان نوري فيهم دوكا les tailles S. تسمى هادو les tailles S لاني نوري فيهم دوكا. جبتهم هذوك الزوج سيد انا نديرهم في sachet. Bon مازال ما جبتهم. ال gris clair هو. واش قال لك ال gris clair مش هذاك ال vert؟ لا ال gris clair هو ال vert بينهم. ال vert دوك نجيبو له ماما. في ال L. هاك. ما كانش ما كاين M. خلاص. كاين ان شاء الله ما بالي ازيد جبت واحد ماما وريتو دوكا. لا ما نعرف. هاوليك هاوليك هاوليك. هذاك هو. قلت انا وريت déjà. هاليك l'équipe هذا première couleur في ال S. لا عيط دوكا في numéro deuxième ما ريبونديناش يسمح لنا يعاود يعيط. لا عيط لنا دوكا ما ريبوندينالوش يعاود يعيط انا ريبوندي كاع. هادو les tailles S اللي نوري فيهم دوكا اللي قادونا. هذا في ال orange اللي بداو بدرو. هذا هذا ال orange بدرو. شباب يا تشينيين تشينيين تشينيين. هالي بزاف شباب هذا ثاني. L'équipe راح نوريكم حبه قعدت لنا حبه في ال S. لا لا هذا XL XL. حبه XL. حبه XL في هذا. اش خلصنا في XL كاع. كاش باي. L'équipe هذا حبه XL. هذا حبه XL، تسمى اللي حيعيط الاولاني بصحته باش يكون على بالك. هذا ثاني شحال عطيتها؟ هذا S هابليك، هذا في ال bleu nuit 3 D. هذا السلام عليكم. هذا ال bleu nuit 3 D هكذا باش تشوفوها بيه. اشرف خويا الغالي لاباس بخير مرحبا بك. هذا 3 D هاوليك. ال suite هذا اللي رانا نوريو فيه دركا pour l'instant زوج حبات ب 700. هذا وال champion اللي وريناه قبل هذا في ال bleu nuit. هادو les types هادو les motifs كاعكم تعرفوهم. سما نوريكم à peu près سما اللي قعدوا باش تعرفوهم ثاني واش قعد. وال deuxième اللي رانا نوريو فيه دوك pour l'instant سوا سوا دركا زوج حبات 700. عندنا في الجوج ثاني كاين. عندنا في الجوج هذا. هذا اللي كيف شوف كيف تخدم وين تحب خويا وين تكون في هذا شوف ب la capuche تاعك كيفاش تجي لهنا ال gros sac وعنده ثاني. الله يبارك صدرات انا بعتولك ما تكسرش راسك. هاوليك بعتولك يا ودي شفت باب داركم. تسمى هادو les tailles S اللي راني نولي فيهم. هاد ال S اللي راني نولي فيهم دوكا نكزو les tailles على شحال عطاي؟ كاين gris تاعو اللي فيه صح؟ نعم L سيدي واش بقى لنا في ال L في ال champion؟ في ال champion وليت عندنا هذا ال vert. وعندي الموف. هذا XL سيدي. هذا؟ عندنا هذا ال gris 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 souris هذا. شوف انا عندنا بقى لنا gris souris، وعندنا موف، وعندنا bleu ciel. اللي كيف هادو les tailles M ثاني نوري فيهم دوكا. الى عندك واتساب هادو هكذايا les tailles S يعني نوري فيهم دوكا باش خاوتني يكون على بالك. تسمى غير تعيط تكوموندي، تسمى على بالك واش حتكوموندي. في هذا ال numéro. اولي صح اخو. عندنا ثاني في الباج اللي كيف هذا الباج كيما ال noir تاعو. السلام عليكم. هاولي ديال انا فيه fermeture، سما فيه هذا كان فيه ال vert وفيه الباج وفيه noir. اللي كانوا فيهم اللي فيهم fermeture. نعم. هاولي هادو les tailles S اللي قادمين. baskets انا عماه publié. هذا يجي style North Face هكذا، وفيه هنا هكذا، هنا لهنا تاع اللوغو تاع كروسا. هذا بزاف شباب تاني la couleur بزاف شباب. 880 هادو les tailles اللي عندنا في la taille S في الكروسات. بلا مزيان حبيبي مرحبا بك. هادو les tailles S صح. les tailles M واش قعدوا لنا دوك نقول لكم. هاولي première couleur فاش في الكروسات. هاولي première couleur هذا في ال gris، هذه la taille M. هذا يجي لباس شوية هذا ال motif، هذا اللي يجي motif هكذا يجي شوية لباس. هاولي هذا تجي كيما المشتري. باش نشوفوها برك على جال التوصيل. سمحوا لنا برك حرام نشوفوا خوتنا الله يجازيكم. كيما هكذا برك الله يجازيكم برك للمعلومة. اللي يبعث لنا على حاجة في الواتساب ولا ما يبعث لناش سلام ولا يستنى نريبونديو له ولا، parce que انا كي نبعث لك سلام وترجع لي بسلام وكذايا نطولوا في الحكاية. ابعث لي directement واش راك حاب. صح السلام عليكم واجبه، بصح بعث لي sur place واش راك حاب. قال السلام عليكم راني حاب هادي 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 وتبعث لي، فاهم؟ كي تبعث لي سلام هكذا وتستنى ومن بعد تقول لي ما ريبونديتليش طول الحال. حنا نبداو بالناس اللي بعثوا لنا déjà واش راهم حابين. ندير لكم étape شابه l'équipe. شوف عندنا دوكا نوري les modèles هكذا شادين، ولا عندنا دايرين les publications في الفيسبوك. صح تبعث لي capture تاع هذيك ال publication، ابعث لي وبعث لي la taille réelle، parce que ولا شكون تعرف la taille تاعك réelle. ابعث لي la taille وبعث لي nom prénom numéro téléphone ولاية ولا commune في الولاية exacte، ولا راك حاب ال bureau قول لي SD، ولا راك حاب لعندنا قول لي à domicile normal هكذا باش يكون كاينه مفاهمه. ابعث لي ومن بعد انا واش ندير répondi، ندخل نقول لك validé، ولا قلت لك validé تما خلاص ديك حساب غير ان شاء الله راح توصل لك. ولا قلت لك خويا كاينه هادي كاينه هادي، انا نقول خويا direct باش يكون على بالكم واش كاين واش ما كاين هكذا باش تسهلوها علينا وتسهلوها عليكم. هذه meilleure étape اللي راح نديروها. تما بعث لي produit nom prénom numéro téléphone تاعك اللي تريبوندي به، ماشي تكون غلط وما تحمل مسؤوليته تاعي انا، parce que دير حسابكم بعد باش نزيد نبعث لك surtout ولا ما ريبونديش على livreur. صح l'équipe هذا واش راح نقول لكم ب la taille M. عندنا première couleur هذه في ال gris نباتو انا عماك ولا سطو ما عندنا. عندنا في ال orange هذا، عندنا في ال orange هذا بزاف شباب la taille تاعو M. راكم تعرفوه l'équipe تما نقول لكم اللي على بالكم بهم هادو كاع على بالكم. الواتساب في هذا ال numéro نبعث. صح وعندنا black تاعو. صح قول لي la pointure تاعو. هذا في ال black complet black اللي فيه fermeture. هادو فيه ال S وفيه ال M، فيه la taille S وفيه la taille M. اخو العيال تحياتنا. شوف ما كانش وراه. او شوف الله يسهل كيف اخويا عيالي يروح يخلينا. هكذا كنت l'équipe هذا تاني في ال M. l'équipe هذا في ال M، هادو في ال M، هذا تاني في ال bleu nuit تاعو M. هذا بزاف شباب. شوف كي يجي لهنا gravé ولا هنا هاوليك. فاش هذا شابه l'équipe، هذا ال motif بزاف شباب. انا مشينا ما شاء الله عليك بالله، مشينا ما شاء الله. شفتوا la couleur هذه 49 كاينه حبه عندي. هاوليك ال vert تاعو اللي قلت لك عليهم مقبل. هذا cadeau oui، هذا ال vert اللي فيه fermeture لهنا دير 32 هاوليك. انا عندنا هذا اللي فيه في les poches. ما تحبش تلبس sacoche ولا هاوليك direct خو. لا هذا senior هذه black senior. senior هذا بزاف شباب l'équipe. هادو les tailles M يعني نوري فيهم دوكا. هادو les tailles M نديرو فيه حتى 44. ما عنديش والله، ما عندي والله، ما عندي، ماني شايفها، ما في هكذا à peu près اللي يبيعوها ماني شايفها عندهم. دخلت دركا الكبيره، حنا رانا جايبينها واحد 10 jours تكون عندنا. l'équipe في ال bleu nuit قعدت لنا حبه. في وطلع. هذا اللي راني نوري فيه ام حبه قعدت لنا في ال bleu nuit. بالك تلقاها كاش. 3D l'équipe، هذا اللي يجي 3D هاولي في ال bleu nuit l'équipe، هذا ماشي noir. هادو راهم promotion 400 الف الحبه، زوج 700. la promo شو درناها البارح خاوتنا، كاين بزاف اللي ما لحقوش عليها. انا زدنا درنا la promo اليوم، اخينا قال لك زيد كيما في la promo اليوم spécial خاوتنا اللي ما لحقوش على البارح. هذا شنو كولا، هذا ال ثاني. خالد. هذا الاولاني. ما قعدونا زوج حبات صح. Bon L واش قعدنا؟ L قعدنا غير في ال black l'équipe، L قعدنا غير في ال black. اللي خصو اي موديل عندنا البال، عندنا البال la taille M. الالوان خاوتي. تما même L كاين. خاوتنا اللي لبسوا XL يا دلالي، هالي في ال 3D في ال noir، هذا نعيطولو 3D ال noir. شوف كيفاش يجي له هذا، بزاف شباب تاني la taille تاعو XL. هادو تسمى اللي راني نوري فيهم دوكا خاوتنا اللي لبسوا grande taille XL. Bon l'équipe، تسمى اللي ما يعرفش la taille تاعو، اللي يلبس كيما la taille اخينا يلبس XL، اللي تحتو شوية L، كيما انا S، كيما بدلو M. تسمى عندنا كاع les tailles. والله كاين واحد قال لي نلبس كيما اخينا، ايه عنده الحق يلبس كيما اخينا، يلبس la taille XL، يلبس تحتو L. ما عندناش واحد يلبس L. كاين. شكون؟ خالد. خليه يلبس L. L'équipe هذا عندنا في ال jaune حبه في ال XL، بزاف شباب تاني هذا ال motif هذا ما عندناش كاع فيه في la taille S M L، عندنا في la taille XL. سيدي هادي شحال دير؟ 26. 26. هاي تبي واقع يا 28 ولا 28. واقع اكتب له 28. هاي مامو 28 تدير إيه. 28. هذا هاوليك l'équipe، هذا اللي taille XS، هما اللي يلبس كيما la taille تاع اخينا يدير la taille XL. قول اخينا دخل امامه بالكم. اخينا بدا قصح OK حنا كاع تخدم ولا ما تخدمش؟ لا. تخدم ولا تخدم؟ دخل اسمه. بليغا كاين خويا، بليغا bon كاين في les magasins عندي، لحنا ما عنديش. اسمع سيدي علي، دخل يدير اسمها جوجيتسو. جيسو. الله يولي يحكمنا يكسرنا في الارض يا. جات 9 ولا ما جاتش؟ انا نقول لك جات 9 ولا ما جاتش؟ L'équipe عندنا في هادو les tailles XL، انا نورو فيهم دوكا. هادو كاع les tailles XL. هاوليك هذا اللي يجي هكذا. خاوتنا والله اليوم نشوفوا فينا هذاكم صح من 150 ما حبش يهبط الله صح. هذه الله يبارك، زيدوا بارطاجيونا الا تحبونا ولا ما تحبوناش بارطاجيونا parce que على بالنا بلي تحبونا. هذه حسينا بلي تحبونا. على بالنا بلي تحبونا، على بالنا بلي تحبونا، زعما بارطاجيونا ال live هذا. هما وجهكم تاع اللي تحبونا خاوتي. هادي اخينا يتقسح ويتفسح. يتقسح ويتفسح. هادي l'équipe هادي بزاف شباب تاني ال motif تاعو هادي. هادو كاع les tailles اللي نولي فيهم دوكا XL باش يكون على بالكم، باش يكون على بالك صح. عندنا تاني في هذا ال vert حاولنا اللي يلبسوا XL غير commande اللي عندي حبه والله غير حبه قعدت لي في la taille XL. هالك الاولاني بصحته. ربي يوفقك ان شاء الله، ربي يعاون كل راجل خدام، امين ان شاء الله، امين امين، ربي يحفظك خويا. صح ال gris ولينا عندنا في ال vert هذاك اللي وريتو دوكا، وعندي ال vert هذا. خاونا اللي عجبو اي موديل يدير capture يبعث لي في الواتساب، يبعث لي nom prénom numéro téléphone تاعو، يبعث يبعث لي la ولاية ولا يبعث لي نبعثولو est-ce que في البيرو ولا نبعثولو عنده. هاوليك في ال في ال XL، هذا في ال XL. هادو les motifs بزاف شابين. انا ورينا لكم واش عندنا la promo تاع زوج 700 وتاع زوج 450. La promo مازالت متواصلة اليوم. هذا M خاوتنا اللي لبسوا M ثاني وكاين في الباجه، هذا كان هارب. هذا اللي يلبس M هاولي voilà. هادو les tailles اللي نوري فيهم دوكا S M L واش كاين كاع. خاوتنا اللي لبسوا L ثاني عندي في ال vert هذا، ما ورينا لكمش L mais bon هاوليك عندنا في ال vert هذا. تموت على الاخضر، نموت على الاخضر يا حبيبي، الاخضر نلبسو بزاف. وعندي ensemble complet vert هذا، عندي tricot déjà، هذا تريكو عندي زوج، عندي امبارح كنت لابسو vert. ال vert هذا نحبو الله غالب، لبسو بزاف ال vert هذا. Bon l'équipe هذا هاوليك. هذا بزاف شباب، لا غالب. خضرا mon amour، المولود ديالي يحبوا الخضر déjà، خضر وحمر غالب. جاية هي، جاية هكذا، هي تدخل هكذا. علاه l'équipe تسمى اللي لبسو دوكا grande taille، تسمى انا نحكو دوكا les tailles كبيره، double XL. عندنا في la taille هادي، في la couleur هادي. خاوتنا اللي لبسو double XL، راح نقول لكم واش قادوا لكم. هذا معك باش يكون على بالكم. خاوتنا زيدو بارطاجيونا ال live، لا بارطاجيونا ال live تزهى الحالة. هادو اللي نوري فيهم دوكا كاع double XL، واش قادونا واش ما قادونا. قادونا ال gris وهادي la couleur، هادو هما اللي قادونا double XL. هاملي هذا وهذا. سما l'équipe انا ورينا لكم Champion واش قعدنا. la promo مازالت متواصلة اليوم، زوج 450. commandez خويا، commandez خويا كيما قال لك البارح. commandez خونا عمر، خونا عمر هاي ليك، خونا عمر. هاي خويا مجدوب، dédicace كبيرة خويا، خويا مجدوب عمر، خونا مجدوب عمر افضل client في التوصيل. هاولي هذه ديالك حبيبي. kaki وال moutarde couleur شابه تاني، شابين باينة، بس كل واحد واش يحب. الله غالب انا نحب البال، واحد قال لي تلبس بزاف البال. الله غالب كيما عينيه الله يبارك خوتي. مليح. اروح تلبس la classe عند اخينا ال mot de passe هذه. صار عليك l'équipe، اروح تلبس الحطه عند اخينا المحطة. زيد قصر معاهم خوتي، قصروا معانا، بارطاجيونا ال live. واش راكم حابين نوريو لكم خوتي؟ نوريكم شوية les baskets، بالك كاين اللي ينسى، كاين اللي ما على بالوش واش عندنا واش ما عندناش، هكذايا باش نفكروكم. bon خوتنا عندنا هذه في التوصيله، عندنا هذه في ال 42 هكذا، عندنا هذه في ال 42 ال gris، عندنا هذه في ال 42، هذه اللي راه نحوس عليها في ال 42 دير 29 800 خوتي. راه نحوس على basket شابه Air Max 95 Ultra بزاف واعرة خوتي. هاي ليك، نهضروا شوية هذه، نهضروا شوية نفهموا بزاف. هذه هي l'équipe، ما عندناش معلومة. شاعر خوتي، عندنا الشاعر خوتي هو ريان حبيبي، والله خونا الغالي. هاولي خوتي انا بزاف شابه. هاي ليك، هاي ليك Air Max 95 Ultra، هذه يقولوا لها خوتي، تجي Air Max منا واعرة خوتي بزاف شابه. هاي ليك couleur تاعي المفضلة الاحمر يا اخي، الاحمر يا اخي، نحب الاحمر. قال لك هاوليك يا احمر يطول في العمر. هاولي هاولي زيد صح. واش عندنا تاني؟ عندنا اللي يلبس كبير خوتي، زدنا جبنا لكم حبه اللي يلبس كبير. هاي حبه 45، واحدة اخرى هاي حبه 45. اريني تاع مليون بعنا خلاص، لا خلاص. كاين هذه اللي يلبس 45، هاي ليك دير 28 800، الاخرى 29. هذه Air Max 95 Ultra وهذه ال normal. شوف كاينه une grande différence بيناتهم، هذه تجي plus fine كدا، هذه تجي منفخه. المهم خوتي ما ماهمش كيف كيف. هذه يا خوتي قلنا لكم السعر تاعها 28800، ال pointure 45 45 خوتي. هاي لك احبك الله الذي احببتنا فيه خويا محمد، فما حنا نحبكم في الله خوتي، نموتوا عليكم. عندنا فيها الصغيرة تاعها خوتي 38، هاي لك عندنا ال 45 و 38. شو كي تمشي انت وخوك الكبير. هاي لك، هاي لك خوتي، لانه خوه صغير يلبس كيما هو يعاندو بزاف. هاي لك ويلا انت بابات كاش واحد يلبس 38 ولا واحد الزوجة ديالو. هاي لك زدنا فيها شوية. ها بزاف شابه هذه l'équipe. هاي ها هذه la pointure تاعها 38، هذه دير 22 800 خوتي، 2 ملايين و208، 22 800. الكبيرة دير 28 800، بيناتهم 6000 دينار صح. عندنا ثاني هذه خوتي في ال 40 Air Max حبه واحدة وواحدة خوتي. هاي حكي لنا على رمضان promotion باذن الله خوتي. حنا رمضان راكم تعرفوا خوتي، رمضان حاجة sacrée خوتي، حاجة رمضان. شو رمضان les promos العفايس باينين، شغل باينين كيما قلب اللوز. les promos تاعنا شغل قلب اللوز، كيما قلب اللوز. لي انسان شوف في رمضان حاجة اللي تباع بزاف قلب اللوز. حنا خاوتنا les promos كيما القلب اللوز خاوتي. ها عندنا هادية، ها لي خويا الغالي، هادية في ال 40، هاي 40. هادي ال prix تاعها خاوتي 29 800. هاديك 40 senior خاوتي ماشي cadet. للمعلومة هادي 40 senior خوتي. كيفاش تعرف ما فيهاش الايكراك؟ هادي 40 senior. هادي خوتي ال 40 senior، 40 cadet حاجة واحدة اخرى دير 22 800. هادي 40 senior، هادي دير 29 800 صح. زيدو نوريو لكم un autre modèle خوتي. هاي نوريكم un autre modèle بزاف شباب في التيان. اختك في التيان في ال Air Max 95. هاي ليك اللي هي هذه يا خوتي. اوبا بسم الله، هذه تاع الفوقانيه. هاي ليك هذه شابه خوتي. هاي ليك هذه la pointure تاعها ça dépend حبيبي، ça dépend محمد، ça dépend هكذا الغالي، ça dépend. دوك نتايا هذه هذا الموديل خويا الغالي تقدر اللي نبيع حنا 2200، كاين اللي يبيع حتى ل 25 باش تعرف. تسمى انا نقول لك les prix، كي راني نقول لك les prix، تسمى حنا les prix تاعنا الحمد لله. الناس اللي ما تشري علينا ما تساوم على بالها هكذا صح. كاين عفايس نبيعهم كيما الناس تبيعهم، ما نكذبوش على الناس. حنايا عندنا عفايس نبيعهم كيما يبيعهم الناس، عندنا عفايس نبيعهم رخاص، عندنا عفايس بالك نشريهم حنا غاليين نسيو نديرو لهم les mêmes prix مع الناس. تسمى تلقى كيما نقولوا les prix شابين عندنا، ماشي زعما قصره ولا ننصحوا ولا، mais عندنا les prix بزاف شابين، que ce soit في ال textile ولا في les baskets، عندنا des prix بزاف شابين. يا هاي كيما هادي دير 2200. وكاين حاجات عندنا تلبسهم وحدك يا، كاين حاجة تلقاهم كيما حنا كيما الناس، وعندنا حبات يا خو تلبسهم صح وحدك يا، ماشي زعما قصره ولا. هاي هادي حبه في 38، هادي دير 22800. هايدا عندنا حبه في ال41، هادي بزاف واعرة، يلبس 41، يلبس 41 والله غير دير l'affaire خويا. وسمي فريدون خوتي. ها هادي خويا ضربها مع فريدون يدير 15 وراك ترولي خويا الغالي ليه. قولي له فيها الدا وفيها هالك انا عمه. هادي تجي شوف منا بال cuir، هادي تجي منا بال cuir خوتي. هاي complet cuir منا، هادي cuir cuir، هذا complet cuir تجي منا خوتي بال filet. خوتنا حاجة شابه في ال Air Max 95، وانا كاسبها كل confort تاعها بزاف شباب، فيها un confort بزاف شباب خوتي. مع الاول كتبان لي bizarre كدا، mais كي لبستها حسيت بها حاجة واحدة اخرى خوتي. طلعت بها على السطاد وخدت بها نهار complet، فيها confort شباب خوتي، confort تاعها وحده. هاي لك خويا غالي، هاي شوف، هاي شوف تتعبز وحدها خويا الغالي. ها هاوليك خويا، ها شوف cuir كحال ما شاء الله خوتي. ها هاك خوتي بزاف شابه ليك، بزاف شابه بزاف شابه خوتي، ماشي قصره. ها 41 la pointure. هذه عندنا حبه، هذه يا خوتي شوف اللي داها بزاف شابه 28800، هذه دير 28800. عندنا حبه فيها حبه واحدة ووحيده. كان حاجة عندنا زوج حبات ثلاثة، ما مش نقولوا كلش عندنا حبة، ولكن هذه عندنا فيها حبة واحدة. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أوتنا أو رابا الله أكبر، راو رابنا 18 الله الراب complet. طاحت منه 21 حبة تاع basket. خوتنا عندنا هذه 2015 خوتي. هاي لك هذه 2015 انسان collectionneur. خوتنا للمعلومة فقط وللمعلومه للناس، حب capturer هذه المعلومة capturer ها ولا دير كيما نقولوا capture vidéo على هذه المعلومة وبعثها للانسان اللي ما يعرفش. هذه راح نعطيك معلومة تاع الصح 100% صحيحه. خوتنا la date هذه، la date هذه l'équipe، هاد la date ما عندها حتى علاقة مع périmation تاع اللصقه، ولا ما عندها حتى علاقة مع كيما نقولوا تاريخ انتهاء تاع les matériaux تاع هاد ال basket. هاد la date خويا الغالي هادية هاليك، هاد la date هادي عندها علاقة بزوج حاجات. ادخل تحب تحوس في جوجل ولا تدخل عند نايك يعطوا لك هاد المعلومة. هادي عندها علاقة بزوج حاجات. الحاجة الاولى هي تاريخ اصدار هاد الموديل، تاريخ الاصدار باش الناس تعرف وقتاش اصدر هاد الموديل، ما وقتاش خرج، parce que كاين des collectionneurs يشدوا هاد les modèles يولي عنده une collection تاع اصدارات هادوما. واحد من الاصدار يقول لك تاريخ اصدار هذا الموديل. ثاني امر، الشركة تعرف بالرقم التسلسلي وتاريخ الاصدار les matériaux اللي خدمة بهم هادو، تما تعرف ال fournisseur اللي شاري عليه les matériaux اللي خدمة بهم، تعرف وقتاش صنعتها، واش من المصنع تخرج منها هذا الموديل، تعرف هاد الامور ثلاثة. وزيد تعرف امر رابع واحد اخر واللي هو est-ce que هاد les matériaux شكاو منهم الناس ولا لا لا، parce que مرات نايك تخدم des matériaux ما ينجحولهاش، ومرات تخدم نايك ب des matériaux ينجحوا لها. تسمى هاد المعلومة خوتي que هاد la date عندها علاقة ب que تبيريما هاد ال basket ولا لا لا، امر خاطئ خوتي، لانه هاد la date عندها علاقة بهاد الزوج امور اللي قلت لكم. الامر الاول هو تاريخ اصدار الشركة لهاد الموديل، وثاني امر هو واش قلت لكم اللي هما عندها علاقة بمتغيرات كيما واش من les matériaux خدمت بهم الشركة، واش من المصنع خرجت منه، هاد الامور كامل تتعرف بهم شركة بتاريخ الاصدار ثاني. هكذا l'équipe هادي من 2015 يا خويا. هاي ليك ها. هاي لك خويا، ها من 2015 قدامك، ها قوية، 100 قويه، ما يصرى لها والو. ها la semelle toujours شايده، هاي لك من 2015 هكذا العزيز الغالي، باش تكون عندك معلومه. وهذا يا c'est pas un produit consommable، معناتها ما راهوش produit قابل. بزاف والله ما كنت قفتي البيسه، الله يرضى عليك. انا اسمها معلومات، نحب نتعلم انايا، وكما يقول لك مادامني نحب نتعلم نحب نفيد خوتي. معلومة واحدة اخرى ثاني خوتي، هذا c'est pas un produit consommable، ماهوش produit قابل للاستهلاك، معناتها للاستهلاك. les produits consommables اللي يستهلكهم الانسان يغديوه هما اللي يديروا فيهم une date de péremption، يقولوا لها تاريخ bon تاريخ الاستهلاك. تاريخ الاستهلاك هذاك خوتي دايرينو باش كي تتبيريما الحاجه، ولا دايرينو في حاجة تاع ال visage، زعما تروح les produits cosmétiques يقول لك تنتهي في كذا. علاش؟ حاجة راح ديرها في وجهك، حاجة راح ديرها في la peau تاعك، كي تخسر واش يصرى لها؟ كي تخسر لك راح تخسر لك وجهك، راح دير لك des كيما نقولوا des complications في وجهك. هذا ما كان. بارك الله فيك. واحد الناس ما احنا ما نذكروا لا X لا Y، بارك الله فيهم. toute façon حبوا بالك périmé، la date تاع périmation هي ما راهيش la date de péremption، نقولوها سمحوا لنا خوتي، انقطعت شوية connexion، هذا ما كان، سمحوا لنا. هكذا الخوتي الغاليين، ربي يجازي. ويفي دير. خويا السومه تاع Air Max من تبدا؟ السومه تاع les Air Max تبدا من 23800 حتى ل 29800، 2 ملايين و 380 الف حتى 2 ملايين و 980 الف. هكذا هذه دير 2 ملايين و 380 الف. هاي شحال؟ هاي انسان collectionneur، مرحبا بك. صح زيد زيد مليح. دوبليكس بعث خويا دوبليكس كما قلت لي انت. جاتك la taille صغيرة انت. راني نشوف في انواع les existants، هذه دير 23800، 2 ملايين 380 الف. قلنا لكم هذه حبه خونا collectionneur يشدها، هذه عنده يشدها بالك نقدر نقول لك على 3 سنين 4 سنين نلقاها دير بالك واحد ما باليش انايا 7 ملايين 8، normal عادي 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 خويا. هادو هما راهم يكوليكسيونيو منهم. c'est ما نعطيك مثلا الاخ هشام راه معروف ديال Algérie، هذا collectionner هكذا عنده حبات من 38 لا كيما نقولوا زعما قلت لكم 38، عنده حبات من 2008 2015 2000، عنده حبات 2010 كاع، عنده حبه 2000 حباتيا من l'année 2000 98 في 2000 basket عنده خرجت في سنة 2000. راك فاهم؟ هادو c'est des les عباد les collectionneurs وعلى بالو شي يدير. عنده les TN يا خو اسمح لي، عنده les TN دوك تدخل StockX ولا تلقاهم عباك شحال يديروا 10 ملايين 15 مليون normal normal. عباك هادو les collectionneurs والله غير عباك تلقاهم باللي شغل بالك هادي يكون يبيعها جملة، واش يكوليكسيوني يكون يبيعها جملة برك، ماشي زعما بكل وحده ب détail تاعها، يكون يبيعها جملة يخرج من الغرقه خوتي، يعيش بيهم 21 سنة للقدام هذوك الدراهم غير منوش عنده collection. صح زين. عندنا هذيك في ال cuir خوتي، هذه في الغورتكس. غورتكس خوتي شركة تصنع الاقمشة، تصنع ماشي bon تصنع الاقمشة و même temps تخدم الصناعة الجلدية. هذه غورتكس معروفة، هذه هي خرجت في 98، في 1998 ماشي في 99. هكذا خرجت في 1998، في 9 ديسمبر، 9 ديسمبر ولا 9 سبتمبر، في 9 ديسمبر الله اعلم 1998 ولا في 9 سبتمبر هكذايا خدموا TN، كانوا يقولوا له modèle Shark اولا نهار خرج هكذا. لا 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 la date خوتي ما عندها حتى علاقة ب la colle. للمعلومة خوتي هذه اني قلت لك معلومة، روح بحث، تقدر تدخل سهلة مهله، ادخل sur Google برك. الحاجة الاولى عباك واش دير، كاين واحد كيما نقولوا الباحث سهلة مهله، هاوديك هاليك كيفاش دير طريقه بحث سهلة ليه وبالخف. هاليك ادخل هنايا، شوف دوك نوريلك واحد الحاجة، دوك نوريكم خوتي للمعلومة بالك الناس ما تعرفهاش ثاني. هاوليك واسمو Google Bard، هاوليك دوك تشوف ويخرج لك. هاوليك Google Bard واسمو BA. هاوليك bon هذا Gemini خلينا منه. اوبا هاوليك Bard BARD، هاوليك دوك يخرج خلاص. OK فهمنا يا جوجل خلاص. هاوليك او سماو جيميني خوتي. هاوليك هذا خوتي، ادخل سقسيه اي سؤال. قال سلام، قال ماذا تعني مثلا، هاي لك دوك نكتبوها، هاي لك ودوك تشوف قدامك خوتي. ها ماذا تعني، ماذا يعني تاريخ، هاوليك يعني التاريخ الموجود على أحذية نايك. هاك تبع مليح. هاك هذا وش يدير هذا؟ يا راح بالذكاء الاصطناعي اللي فيه يحوس لك على كاع المعلومات اللي موجودين في les pages وفي جوجل وفي نايك وكلش ويعطيهم لك. هاوليك شوف وش يقول لك. قال لك على أحذية نايك يشير التاريخ موجود على بطاقة معلقة مطبوعة داخل حذاء في تاريخ الإنتاج. هاوليك واحد تشير مثلا، هايك تشير الى الاسبوع من ذاك العام، تشير الى اليوم في ذاك العام. على سبيل المثال زعما le 23 5 2021، فاهم كيفاه مخدوم في le 21، لا لا هذا راه بالمقلب، مخدوم في 21 من عام 2023. معلومات اضافية يقول لك يضاف كدايا وكدايا، ومن بعد انت تقدر تقول له هل معناتها هدايا اللي تابع للتاريخ نهاية الصلاحية ولا؟ يقول لك لا لا. هاي لك مثلا، ها هالك شوفها، هل يشير الى تاريخ انتهاء الصلاحية؟ تاريخ انتهاء الصلاحية مثلا هاليك انا كتبتها، هاليك دوك وحدو يقول لك خاوتي ها هذا يحوس لك بالذكاء الاصطناعي كيما ChatGPT وهاد الامور خاوتي، يعاونك بزاف، يعاونك في بزاف امور، تقدر basket تعرف. هاليك ها قال لك لا يشير تاريخ موجود على حذاء نايك الى تاريخ انتهاء الصلاحية، ها يشير الى تاريخ انتاج، لا تحتوي احذية نايك على تاريخ انتهاء صلاحية محدد. السلام عليكم. هاوليك قال لك تتدهور جوده الحذاء بمرور الوقت، خاصة اذا كان الاستخدام متكرر او يتم تخزينه بشكل غير صحيح. يعتبر قال لك ينصح بتغيير احذية نايك من 6 شهور الى 12 شهر. bon هذا راه يقول لك للناس اللي لاباس بهم خاوتي، او يعطيك بعض معلومات بزاف مفيدة خاوتي، تقدر منهم نتايا واحد ما يكذب عليك، تتعلم منهم خاوتي، تتعلم واحد ما يقدر يكذب عليك. هذيك هذه من 2015 ما صرا لها والو. تقدر ممكن في بابور ترشا وممكن ما ترشاش، ماشي معناتها كي جات في بابور ترشا. صح c'est vrai، على بالنا بلي حاجة تقدر كي تجي في بابور وتخزن وتطول والله l'humidité وهاد الامور تصرى لها، بصح تقدر ما تصرى لها والو كي تكون مخزنة مليح. ماشي معناتها الحاجة اللي جات طيارة مليحة حاجة اللي جات بابور، لا لا، هادو بزاف عوامل يتغيروا. هادي تسمى باش تعرف هكذايا، باش تعرف تسمى معلومة. والله غير انا عطيت هاد المعلومة parce que لقيت واحد المعلومة كيقولوا بلي هادي تاع تاريخ انتهاء الصلاحية، هي لا لا، تسمى للمعلومة خاوتي. هذا ما كان للناس اللي راهي intéressée بهاد المعلومة، وبارك الله فيكم. même اللي ماشي intéressé وسمع معنا ربي يجازيك خير. هاي لي خاوتي عندك هادي بزاف شابه خاوتي، هذه هي للمعلومة ثاني. اول موديل خدموه في نايك هذا هو في الاير ماكس. للمعلومة ثاني اليوم اللي نعطيكم بزاف معلومات اللي ما عندوش معلومة. هذا هو premier modèle تاع اير ماكس خدموه في تاريخ اير ماكس. هذا هو يقولوا له اير ماكس 1. هذه هي اول اير ماكس اخترعوها نايك، هذه هي ماشي اير ماكس الان، هذه هي خاوتي، هذه اير ماكس 1 اول اير ماكس اخترعوها نايك. هاي هذيك فيها système air، système d'aération هدايا اللي جابوه من واحد système تاع الطيارات تاع les casques وكدايا. المهم حكاية طويلة. هذيك من الوساده الهوائية اللي كانوا دايرين الحماية تاع الطيارين الامريكان وكذا، جابوا منه هذه الفكرة. ها système air. وهذه خاوتي كون نقول لك شكون صممها خوتي واحد كيش يقولوا له، دوك نقول لك كيش يقولوا عباك المصطلحات يروحوا الله يروحوا لي. صممها واحد خوتي بن ماشي بنا كيش يقولوا له عباك بالعربية architecte، كيش يقولوا architecte خوتي، اصبر تشوف، مهندس، خدمها مهندس خوتي، صممها مهندس هذه. اي والله architecte هو اللي صممها خوتي صح. موراها خرجت هذه في التسلسل الزمني، عندك هذه في 87 1987، موراها في 1990 خرجت هذه. هاي في الاير ماكس، انا نحكيو التسلسل الزمني تاع اير ماكس. في 1987 خرجت هذه، ومن بعدها خرجت موراها في 1990 هذه، هذا الموديل اللي يقولوا له اير ماكس 2. ومن بعدها موراها خرجت الاير ماكس اللي مشهورة كاع في القطار الجزائري، يقولوها اير ماكس 1 اللي هي اير ماكس 1991. هذه للمعلومة لكم خوتي، خرجت موراهم هذيك اللي بعناها حنايا، bon ما عنديش الموديل تاعها هنا. خرجت موراهم اللي يقولوها BW. BW هذيك خدموا لها هذه كبيره، داروا لها شغل واحد العفسة هنايا كبيره، سموها BW على big window، النافذة الكبيرة اللي هي هنايا. داروا لها واحد design هنا طويل هكذايا، سموها big window، النافذة الكبيره. هذيك هي اللي خرجت مور هذه، وهذيك خرجت مور هذه دارت حاله خوتي، دارت حاله كي لبسوها la mafia وكذايا، ومن بعد حبستها نايك على جال هذاك الامر. المهم خوتي عطيناكم شي معلومات ان شاء الله يفيدوكم خوتي، افاده صغيرة لكم خوتنا، ان شاء الله يفيدوكم ويعاونوكم في كي واحد اللي راح يشري. ايما ماشي ça dépend، ça dépend، ça dépend. شوف ça dépend la basket، ça dépend. شوف تقدر تشري basket، اقسم بالله انا نقول لك هذه، تقدر تشري basket ب 5 ملايين تلبسها تقطع، تقدر تشري basket من نفس la marque و original وكل، شريها زعما مليون تضرب بها 10 سنين وانت ترحي، تحب تقطعها ما تقطعليش. ça dépend، ça dépend. هذا الامر الشغل يولي فيه بزاف متغيرات، ça dépend، ça dépend بزاف، ça dépend. انا تما نعطيك معلومة عامه، ça dépend وانت والاستعمال تاعك. كاين بنادم ماشي يلبس كاين، ça dépend يا خو، فيها بزاف امور، بزاف بزاف. زيد نعطيك معلومه، تروح عند نايك تشري زعما هذه من ال outlet، دوك نعطيك انا هذه المعلومة. كاين بزاف اللي غالطين فيها، يقول لك تروح عند نايك تشري basket تروح عندهم يرجعوها لك. لا لا، مثلا نقولوا مثلا انا بدر الدين شريت هذه عند نايك، لبستها سمانه وشنو شفت بلي فيها défaut، في هذيك la semaine نروح ليهم يبدلوها لي عادي، عندي 30 jours. بصح لازم يكون سبب مقنع، ماشي يقولوا تزيرت عليا هكذا. يقدر يقول لك، ماشي يقول لك لا لا، ولكن قال لك حل، يقول لك ما نرجعكش دراهم نبدل لك. المهم فيها امور، فيها ضوابط. الامر هذا اللي حبيت نطرح ليه هو هذيك شركة، تبع مليح، شركة مصنعه، ما هي شركة تشري وتبيع. خوتنا كاين بزاف انواع تاع المؤسسات، كاين شركات تاع التصنيع، كاين شركات تاع البيع، كاين شركات تاع اللي تخدم مواد اوليه، ما همش كيف كيف، كل وحده واش مصنفه. دوك نتايا شركة اللي تشري وتعاود البيع ماهيش عندها نفس المزايا تاع شركة تاع تصنع. دوك انا نصنع هادي، غدوه يجيب لي واحد فيها défaut، نعاود نحكمها ندير المصنع عاود يسقموها لي. صح واحد يشري ويعاود البيع ما يقدرش يدير هاد la procédure، تما ما حش يتعامل مع ال client بنفس الطريقة. هذه حاجة الاولى. الامر ال deuxième، نقولوا انه شركة نايك هذه داتها لل outlet. ال outlet هي البلاصة اللي تدي فيها les baskets باش تصولديهم، باش تتهنى منهم، ديستوكيهم. هاد les baskets كي تروح لل outlet خويا تشريهم، ما عندكش نفس المزية كيما كي شريتها من la maison نهار الاول. لا لا، تقدر تشريها تقول لهم رجعوا لي، يقول لك لا لا. الامور تاعنا كيما نقولوا، parce que علاه الحاجة الاولى شريتها مصوديه prix بزاف شباب، والامر ال deuxième هما راهم يديستوكيو، ماذا بهم هذيك ال basket تخرج خلاص ما تولي لهمش، ما قعدش دايرة حكاية في راسو. تما انت كي تعاود تجيبها له يقدر يقول لك حنايا المؤسسة تاعنا ما تخدمش بهذه الطريقة، كون شريتها من الحانوت الضربة الاولى كدا نبدل لك في les 30 jours، بصح هذه المرة كي شريتها من ال outlet عندنا ما نبدلكش عادي، normal عادي. pourtant شركة مصنعه لهذا الحذاء يديوها للمصنع عاود يريقليوها وما يبدلكش. هذا امر bon، انا طرحنا لهاد الامور شغل كفكرة عامة خوتي، وروح حوس عليها. انا كيما نقول لك نعطيك هاد والله غير كاين basket تاع الكبار، بصح pointure كبيرة ولا رانا نمدوها لوجه الله، كبيرة كبيرة كبيرة، la pointure كبيرة. toute façon خوتي اللي عندكش معلومة يقدر يعاوننا بها، بالك هو تاني يفيدنا، فيدونا خوتي فيدونا، وتسمحوا لنا اللي ما نردوا عليهم على الهاتف، دوك نردوا عليكم كامل في الواتساب، ابعثوا لنا برك sur واتساب هكذا خوتي. اللي عنده بالكش معلومة يقدر يفيدنا بها بارك الله فيه، حنا ماذا بينا نعطيو وناخذو، بالك يقدر واحد يعطيك فكرة انت ما عندكش. هذه هي، يقول لك قد تجد في البحر في النهر هكذا ما لا تجد في البحر. حنا خوتي لا نهر لا بحر، حنا tuyau تاع الماء. الله رانا نتعلموا بشوية. هذا ما كاين ناس خوتي يحكم لك basket يحكي لك كيفاش مخدومة les matériaux اللي فيها باش كيفاش la semelle وعلاش جاية هكذا ماشي تقيد ضيقه وكذا. والله غير تحير، كاين ناس متقفه بزاف في علم ال basket هادي وكذا، شغل الهواية تاعو يتعلم هاد الامور. وكل علم عنده فايده خوتي، تقدر تكون تاجر تعرف واش راك تبيع مليح، تقدر كيما نقولوا تقنع انسان اكثر من واحد ما يعرفش هاد ال produit. دوك نتايا باش تبيع لواحد حاجة ما تعرف لهاش، كيما نقولك فاقد الشيء لا يعطيه. انا حاجة ما نعرف لهاش مليح نقدر ما نبيعهاش كيما بنادم يعرف لها مليح. خويا الغالي dédicace يا. خاوتنا حنا نكملوا في les commandes سيدي علي. خاوتنا شرفونا بالحضور في شركة Original chez اخينا. كاش ما يخصكم بعثوا لنا في الواتساب في هاد الارقام خاوتي. الرقم الاولاني هو رقم الواتساب، راه نشدو في انستغرام في واتساب، تبعونا في les deux هادوما خاوتي. مرحبا بكم خاوتنا، شرفونا بالحضور. السلام عليكم.